الحمد لله الذي خلق اللوح والقلم علم الإنسان ما لم يعلم والصلاة والسلام على رسوله أرسل إلى العرب والعجم وآله وأصحابه الذين بهور العلوم والحكم نور والقلم ثم نشهد أن لا إله إلا الله لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله لا إله إلا الله وحده بتنظر وتبغض في الجمال والكمال وحده بلا أحد وولد وحده لا شريك له ولا فريق له ولا ضد له ولا ند له وحده لا مثل له ولا مثال له ثم نشهد أن محمودا مقصودا مطلوبا محبوبا ثم نشهد أن حبيبا طبيبا نجيبا مجيبا ثم نشهد أن أمانة ديانة صداقة شرافة ولاية نبوة خطوة ثم نشهد أن سيدا مؤيدا طيبا ثم نشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم تسليما كثيرا كثيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم الدعاء هو العبادة أو كما قال عليه الصلاة والسلام سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمین. نہ کر محتاج کسی کا مجھے زمانے میں، نہ کر محتاج کسی کا مجھے زمانے میں، کمی ہے کون سی یا رب تیرے خزانے میں. تنگ دستی کے جو عالم میں گھبراتا ہوں، تنگ دستی کے جو عالم میں گھبراتا ہوں، پر درے غیر پہ جاتے ہوئے شرماتا ہوں. ہاتھ پھیلانے میں محتاج کو غیرت کیسی، شرم اتنی ہے کہ بندہ تیرا کہلاتا ہوں. میں غلام ہوں پرقصور، جرم میرا حوصلہ نام تیرا غفور.
تیرا کہلاتا ہوں جیسا بھی ہوں اے رب شکور انت الشافی انت کافی فی مہمات الامور انت حسبی انت ربی نعم الوکیل ہورا دا چرچا آمغا ہورا دا چرچا آمغا جبرائیل حاتمی غلامغا بلغ العلا بکمالہ کشف الدجا بجمالہ ابو بکراوے پیغمبر دا چگراوے کھے اکے حسنت جمیع خصالہ ابو جغل آوے مٹھ کنکر پا اکے مدنی دسائے ہے جو کیا کنکر غطاں وچ بول پئیاں صلو علیہ وآلہ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید اللہم صلی علی محمد هدينا محمد ذكينا محمد رفيعنا محمد شفيعنا محمد اللهم صل على بر بغر محمد فر نغر محمد أبد تغر محمد اللهم صل على عشاء فجر محمد ظهر عصر محمد هنين بدر محمد اللهم صل على قعود محمد ظهور محمد حضور محمد پر نور محمد مغفور محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد امانت محمد دیانت محمد صداقت محمد شرافت محمد ولایت محمد نبوت محمد خطوت محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد اماماتنا محمد تلاواتنا محمد ریاضاتنا محمد صداقاتنا محمد شرافاتنا محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد جمل جمال محمد بخت اقبال محمد یعول معال محمد اللهم صل على اغوال محمد امنال محمد افعال محمد اقوال محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد شفیق محمد عزیق محمد طالیق محمد رفیق محمد ابی بکر الصدیق محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد کتاب محمد نصاب محمد حساب محمد خطاب محمد عمر بن الخطاب محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد عنوان محمد ذوقان محمد اعلان محمد بیان محمد قرآن محمد عثمان بن عفان محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد جلی محمد ولی محمد تلی محمد علی محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد اعرار محمد ذو الفقار محمد افتقار محمد من المهاجرين والأنصار محمد وبارك وسلم ثم صل عليه